تخافوا على نظافة المدينة ولم الفوارغ من الأرض ها؟ بعد ما أخلص. يلا يلا شمعان حافظ على الله أكبر في هذا اليوم المبارك 15/11/2012 بلدة دبسي عفنان هنا في هذا المكان ناحية دبسي عفنان هذه المنطقة التابعة لريف الرقة يا شباب هذه المنطقة كانت تغطي الطريق الدولي حلب الرقة وكان النظام يعتمد بشكل كبير على هذا الطريق لذلك نلاحظ أن هذه المنطقة هذه النقطة هي منطقة محصنة الله أكبر وهالطبخ لا تنكروا لا جعش هوا صقر يقوم بالتنغيم ويداعب كلاب الأسد يداعب كلاب الأسد الجحش لو كانوا طالع أحسن من يصير جحش مشهور يا الله يا الله وعلى الجحش اللي خلفته لا لا الله اكبر شو خطار العزة لله الله اكبر مع صوت الطيران طيران الحرب الاسد وهو النوع يقول الله اكبر الله اكبر